ليه الشركات الكبيرة زي أبل وسامسونج وريلمي قررت فجأة تشيل مدخل السماعة 3.5 من الموبايلات؟ وهل فعلا عشان التطور ولا في سبب تاني ورا القرار ده؟ في الفيديو ده هتعرف القصة الكاملة من أول ظهور مدخل السماعة لحد ما اختفى من أغلب الموبايلات. بس شايف بقى تقول لنا في رأيك في الكومنتات، تحب المدخل يرجع تاني ولا شايف إنه خلاص ملوش لازمة؟ تخيل كده تصحى تشتري موبايل جديد وتكتشف إن مفيش مدخل سماعة، لو سماعتك القديمة كانت شغالة تمام فخلاص كده راحت عليك. بس السؤال المهم هنا، ليه الشركات فجأة قررت تشيل مدخل السماعة 3.5 مللي؟ هل علشان التكنولوجيا بتتطور ولا في خطة أكبر ورا القرار ده؟ خليك معايا لأن اللي هتسمعه دلوقتي ممكن يغير نظرتك للموبايلات كلها. أولًا خلّيني أقول لك إن مدخل السماعة ده كان من أقدم الحاجات في عالم الموبايلات، وموجود من قبل حتى الشاشة اللمس، وكل الناس كانت بتستخدمه، لحد ما في سنة 2016 شركة أبل قررت تصدم العالم وتشيل المدخل ده من آيفون 17، وساعتها الناس كلها قالت إيه الهبل ده؟ بس المفاجأة إن بعدها كل الشركات بدأت تقلدها واحدة ورا التانية. سامسونج وشاومي وان بلس واغلب الموبايلات الحديثة بقت من غيره. طيب، السبب الاول اللي الشركات قالته علشان نخلي الموبايل انحف واجمل، بس الحقيقة لا، ده مش هو السبب الوحيد. الشركات كانت عايزة تدفعك تشتري سماعات بلوتوز واللي سعرها في الغالب بيبقى غالي، يعني باختصار كسب مكسب زيادة ليهم. كمان شيل مدخل السماعة بيساعدهم يخلوا الموبايل مقاوم للمية، لأن كل فتحة في الموبايل بيعتبر نقطة ضعف لو وقع في المية. لكن رغم كده في ناس كتيرة لحد النهاردة مش مقتنعة وبيقول لك أنا بحب أوصل السماعة السلك، صوتها أنضف ومفيهاش تأخير. وده حقيقي فعلا، بس الاتجاه دلوقتي رايح ناحية اللاسلكي زي ما كلنا زمان بنقول. مش ممكن أعيش من غير سي دي، وقتنا كله بيجي على سبوتيفاي. يعني باختصار الموضوع مش بس تطور، ده كمان تغيير في اسلوب استخدامنا للموبايل. الشركات شايفة ان المستقبل وايرلس، بس السؤال اللي ليك بقى، هل انت شايف ان الشركات كانت عندهم حق ولا شايف اننا خسرنا حاجة مهمة جدا؟ وقولوا لي رأيكم في الكومنتات، تحب مدخل السماعة يرجع تاني ولا شايف اننا خلاص اتعودنا على اللاسلكي؟ لو الفيديو ده عجبك ما تنساش تدوس اللايك وتشترك في القناة موبايل برو بلس علشان توصلك كل الحلقات الجاية، مستني رأيكم، وفي مفاجأة حلوة جدًا مستنيكم في أول تعليق. وبس كده ويالّا سلام.